السلام عليكم. بزاف ديال الدراري تيسولوني على الطريقه كيفاش تعطي الولاد ديال الكناري الماكله، الوليدات ديال الكناري. انا تندير لهم هاد البيمو هذا والصفر ديال البيضه مسلوقه. هاد البيمو تندقو مزيان حتى تيولي غبره، تندقو مزيان. عاد تندير هاد الصفر ديال البيض مسلوق تنحركو معاه وتنعطيه للفراخ. انا نحبس الفيديو بين ما ندق هاد البيمو ونرجع عندكم. شوف معايا، بعد ما دقيتو حتى ولا غبره تنشد الصفر ديال البيض، غير الصفر بوحدو تنحطو تنخلطو هنا مع البودر ديال البيمو وتنحركو. الناس اللي تيديروا داك الساشيات ديال اللي فيها المواد الحافظه ما تنصحش بها انا. شي حاجه طبيعيه بحال هكا، بيمو ديال الزرع وبيضه. الخس ها هو، حطيت لهم الصباح الخس، كنحط لهم الخس. تفاح الا عندي التفاح في الدار، شويه ديال الشريحه الا كاينه، رمضان هذا يعني اي حاجه فيها البروتين مزيانه لهم. التمر حتى التمرات ياكلوه. اللي عنده شي سؤال مرحبا يخلي لي الكومونتير تحت، ولا شي حاجه بغا يعرفها على القناه، الدواء، شي حاجه بحال هكا، كاين اي حاجه على الوليدات. ومازال عندي واحد الاخرين هنا، الاخرى هي عاوتاني نعطيها. وما تنساوش التجيم. شكرا.